السلام عليكم. انا اليوم يلاه قدرت نوض شويه، شديت في راسي على قبل ما يمشي. غادي ندير لها اللي قسم الله. انا اللي بغيت نطيب بايدي، كان هادشي خصني نديرو البارح فاش جيت من الروضه، ما قدرتش. لا ربي شاف فيا وندير. انا صراحة ما عارفاش الناس اللي جاو عندي، وجاو عندي الناس بزاف، ما غاداش حتى الدار ما غاداش تقدهم، وراكم عارفين. يعني انا هادشي درتو، اللي جا راه غادي مكتاب لي يحضر راه غادي يحضر. اللي مكتاب ليه فيا السخفه. زعما الصراحة امي السعديه خلات بلاصة كبيرة الصراحه. الله يجعل فيك تصبر، واللي مكتاب لي ان شاء الله غادي يحضر في هاد الصداقة راه غتكتاب لي. امي الله يرحمها، الله يرحمها. مسكينه اللي في جهدها، راه واخا ما قاداش توقف مسكينه، والله الا واقفة بزاف. دابا قالت لك لا، انا بغيت نصير صداقه باش تحسب ليا، بغيت نديرها بيدي حيت انا عزيزه عليا ام السعديه. وحتى راه مسكينه واخا كتهضر والله راه باقا متاثرة بزاف، باقا متاثرة بزاف. دعيو لها بزاف، راه محتاجه الدعوات ديالكم حيت باقيين وليداتها صغار وباقيين محتاجينها. الله يعمر ربي يصبرها ويثبت الاجر ديالها، هو هادشي اللي كاين. دعيو مع امي البنات، دعيو مع امي. السعديه راه محتاجه حتى هي الدعوات مسكينه، الله يرحمها ولا برحمة الله.